السماء وعلم آدم الأسماء وأنزل بحكمته الداء، ومن عدله وفضله جعل لكل داء دواء. الحمد لله الذي ميزنا بالعلوم وقضى أن لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. بعث لنا خير خلقه وصفوة رسله رحمة وملاذا، رسوله المصطفى ونبيه المرتضى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأبرار. حضورنا الكريم، نحييكم بتحية الإسلام والسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. مركز النشاطات الثقافية لمؤسسة فنون وثقافة لولاية الجزائر، السيدة القاضي خديجة نائبة بالمجلس الشعبي الوطني، السيد كريبع خضير نائب رئيس الاتحاد الوطني لحماية المستهلك، مؤسسة فنون وثقافة لولاية الجزائر وبالتعاون مع الاتحاد الوطني لحماية المستهلك. أهلا ومرحبا بكم مجددا. بسم الله الرحمن الرحيم. السادة الحضور، السلام عليكم. باسمي وباسم المدير وإدارته أزف إليكم تحية عطرة وأرحب بكم إلى هذه الجلسة الطيبة. اليوم وأنتم معنا في هذا الفضاء الثقافي نقف وقفة تأسيسية صحية حول أضحية العيد تحت شعار صحتنا لغيرنا. ولذلك حرصت مؤسسة فنون وثقافة ولاية الجزائر ومؤسسة الرياضة الاقتصادية وتنمية المواطنة على تخصيص ندوات ذات طابع صحي علمي، سلامة صحية ومسؤولية بيئية وشعيرة دينية. وفي الأخير نشكر جزيل الشكر المؤسسة على المشاركة والتعاون معنا لإنجاح هذا المناظرة، وعلى رأسهم السيدة شباح نسيمة رئيسة المؤسسة، وكذا الأسرة الإعلامية والمجتمع المدني لحضر معنا. وكل الحضور أقول لكم مرحبا بكم معنا مرة أخرى. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، السيدات والسادة الأفاضل، السادة نواب البرلمان، الأساتذة والخبراء والممثلي المجتمع المدني والأسرة الإعلامية، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسعدني ويشرفني باسم مؤسسة الرياضة الاقتصادية وتنمية المواطنة أن نرحب بكم جميعا في هذه الندوة الوطنية التأسيسية عن منظمة تحت شعار أضحية سليمة صحة دائمة، والتي تأتي في إطار تعزيز الوعي المجتمعي بأهمية الجمع بين البعد الديني والصحي والاقتصادي والبيئي لشعيرة عيد الأضحى المبارك. إذا إن عيد الأضحى ليس مجرد مناسبة دينية عظيمة فحسب، بل هو أيضا مدرسة للقيم الإنسانية والاجتماعية تتجلى فيه معاني التضامن والتكامل والرحمة وصلة الرحم. صدق من قال: ما العيد إلا أن نعود لديننا حتى يعود قدسنا المفقود. ما العيد إلا أن نكون أمة فيها محمد الناس وهو عبيده. لماذا؟ لأن من شعار العيد شعار التضحية. وكما سبق وأن ذكرت النائب يعني بالقاضي خديجة على شكر النعم، احنا الحمد لله الجزائر في العيون نفنى ولا تهون. الجزائر الحبيبة لابد أن يقف الإنسان وقفة شكر وحمد لله عز وجل أننا نعيش في أمان واطمئنان، ولا يعرف هذه النعمة إلا من فقدها. إذا كنت في نعمة
فرعها فإن المعاصي تسيء. الاتحاد الوطني لحماية المستهلكين لنا باع كبير فيما يخص النشاط الجمعوي الخاص بالاستهلاك، وبصفة خاصة هذا الموضوع موضوع أضحية العيد. العيد سمي عيد لأنه يعيد، كل سنة نعاود العيد، والعيد عيدين: عيد الأضحى، عيد الفطر المبارك، وعيد الأضحى المبارك، عيدين مقرونين بمناسبتين دينيتين. الأولى هو شهر رمضان الكريم والإفطار، والثانية هو حج إلى بيت الله والأضحية التي هي في الحقيقة سنة وليس فرض. وعلى المستهلك والمواطن من هذا المنبر إذا كان كافيا ماديا يستحسن أن يضحي، وإن كان ضعيفا مع هذا الغلاء الفاحش يستحسن أن يقاطع هذه الأضحية، لأن غير معقول اليوم الخروف الأخير ب10 ملايين والموظف البسيط وين يلحق. احنا من هذا المنبر نؤكد على هذه النقطة، لأن الله عز وجل بعث لنا رسول صلى الله عليه وسلم، ورسول الله محمد صلى الله عليه وسلم ضحى بكبشين أملحين، واحد لأهله وأسرته وواحد لأمة محمد. يعني رانا معفيين من الأضحية بالنسبة للناس الفقراء والناس المساكين اللي ما عندهم حتى حرج. المجتمع المدني يلعب دور فعال في كل المناسبات، مش غير في المناسبات على المستوى العام، او يلعب دور فعال. لكن لما احنا عندي ساعه قبل ندخل في الموضوع حبيت نقول واحد الكلمه للاستاذ اللي دار المحاضره. وحنا بكري كانوا عندنا بكري احنا في دارنا، يعني ولد الصحراء كذلك بن واتسو، احنا بكري في دارنا كتجي الوالده تقول لك تريحوا عقلي نعطيكم الحاجه هذيك، نديروا ما ديروا والو ديروا هذيك مليحه نعطيكم الكادو هذاك. احنا كنقولوا المجتمع ونقولوا الجلوس. احنا هذه الدوله كنت قادر عن طريق احنا كنديروا الندوات كيما هذه نخرجوا بتوصيات اللي تفيد المجتمع كذلك المواطن يضحي. دوك انت المواطن كتجي تقول له الجبل تاعك ما ترويش هاتو يومين. احنا كل ما هو ممنوع مباح في الجزائر، نقولها مباشره، كل ما هو ممنوع مباح. مستحيل تقول الجزائر اللي كندير مبادره في البلديه قال اخويا كل واحد يذبح لي يجيب لي جلده تاعو بصيغه غراميه عنده 50,000 يعطيك بوطه 50,000 ولا الجلده تاعك، والله جبت ما تلقاه مرمي ما فيها والو 50,000 ما دير والو. يا خويا دير الجلده تاعك تنساش ياكلها بعد ساعه عندك بوطه 50,000 ندير لك اليوم. شوف تلقى جلده مرمى ما تلقاش. حتى الولد الصغير انا ما درتوش حتى الكوالي ولدك يديرها باش يدير 50، صح ولا لا؟ هذه مبادره عندنا توصيات، انا حتى تحضر تعطيهم توصيات تكون فعاله. لازم احنا كدوله كمجتمع مدني لازم نمدوا الخطط البديله باش ننشروا هذه المبادرات، ماشي غير نقولوا الدوله احنا الشعب لا من النموذج. انا خويا تقول لي انت تستفيد انت كدوله تدخل في الملايين على ظهري وانا تقول لي حطيني حتى نعاونك تعطيني حتى مبلغ بسيط، صح ولا لا؟ بطلب حياه غاليه وزيد يخرج هو صغار سبحان الله ما يدير مجال توسع حتى بغي يفرح بها حتى وليدو تحفيز حتى الاطفال نشجعوهم. هذه مبادره رقم واحد، صح ولا لا؟ نبدو بالمرحله هذه اولا، نبدو هنا في البدايه في كل المجالات، مش غير في عيد الاضحى، في كل المجالات. حفز المواطن، حفزه يحتاج التحفيز. احنا هذه بكري كنا في ديارنا ونتحفزوا، تروح جيب لي هذيك حاكم يا دور هكذا كبيره، صح ولا لا؟ شكر جزيل لكل القائمين على هذه التظاهرة وعلى الدعوة التي أرسلتها لنا السيدة نسيمة. كل أعضاء المجتمع المدني الذين يحملون هم حب الجزائر وهم تقديم كل ما هو جميل لهذا البلد العزيز. لم يعد الاهتمام بالبيئة مجرد خيار حضاري أو سلوك فردي محدود، بل أصبح مسؤولية جماعية رغم ما تحمله شعيرة الأضحية من أبعاد دينية وإنسانية سامية قائمة على الرحمة والتكافل والطهارة. وبالتالي نحن اليوم هنا لنتحدث عن غياب الوعي من خلال الذبح، من خلال رمي المخلفات نتاع الأضحية إلى آخره. وهنا تبرز أهمية دراسة العلاقة بين الوعي الفردي والوعي المؤسساتي في حماية البيئة خلال عيد الأضحى من أجل الوصول إلى نموذج مجتمعي يحقق التوازن بين قدسية
هذه الشعيرة ومتطلبات الحفاظ على البيئة وعلى الصحة العامة للفرد الجزائري. العيد يعني هو لحم فيه شفاء وهو تقدم وقرب لله عز وجل، لكننا من واجبنا أن نوجه المواطن كيف يأكل وما هو التوقيت الذي يأكل فيه الأضحية، ويعني في أي فترة الأضحية ما تكونش يعني خطيرة، وفي أي فترة تكون الأضحية يعني متعبة ومجهدة للجسد ديالو. تعرفون جيدا بأن في الأسرة عندنا المرأة الحامل، عندنا الطفل، عندنا المسن، عندنا مريض السكري، عندنا مريض السرطان، عندنا مريض النقرس. إذن وعندنا مشكل هو الخمول، لا سيدونتاريتي. يعني في هذه الأيام بالك أسبوع يعني يكون استهلاك اللحوم بدون يعني تكون الزيارات العائلية والاجتماع حول اللحوم وشراء الخبز إلى غير ذلك، وهذه يعني مشكل كبير. لذا باختصار باش ما نطولش عليكم، أول حاجة هو التوازن الغذائي، أننا ما نستعملوش الخبز، وإذا استعملناه أننا نحط كل واحد مرصوص صغير قدامه، يجب أن يكون هناك توازن. أننا نحط مثلا مقبلات خفيفة جدا، أننا لا نستعمل الحلويات، إذا نأكل باعتدال، نحاول الحركة، نحاول أن ننشط، نحاول أن نخرج يعني برا. أمام مداخلتي باختصار تنفذ في كيفية تحويل يعني الجلود هذه إلى من نفايات موسمية إلى ثروة اقتصادية حقيقية تساهم في خلق مناصب شغل دائمة ودعم الصناعة الوطنية، حماية البيئة وتعزيز الاقتصاد الظاهري، وذلك من خلال تنظيم عملية الجمع، التوعية والتثمين وتشجيع الصناعة التحويلية المرتبطة بالجلود ومشتقاتها، ولكن السيستم يعني مش تقدر القطاع هذا قطاع الجلود باش يكون معناها بورتور بالنسبة للدول الجزائرية، يمكن أن يخلق آلاف مناصب الشغل، يرفع من حجم الصادرات، يقلل من الاستيراد، ويدعم المؤسسات الصغيرة والمتوسطة، وهذه الحاجة اللي نتكلموا عليها. الحمد لله الجامعة راهي تضخ يعني في طلبة علم، وحنا نحاولوا في كل ولاية نديروا دي سلطات سبيسياليزي. الموضوع اللي هو يعني الأهم والمهم ألا وهو السائق اللي ينقل الأضحية حتى توصل بسلام للمواطنين، حتى يقوموا بواجبهم يوم العيد يعني ويعيدوا بسلام. إذا نقول يعد السائق العنصر المحوري والأساسي في ضمان نجاح عملية نقل الماشية بوعي مروري إنساني، وأيضا من الجانب الشرعي للماشية. يجب على هذا السائق أن يدرك أن تنقل الماشية ليس مجرد عملية شحن عادية، بل هو مسؤولية أخلاقية وإنسانية تتطلب الرفق بالحيوان، تعتبر عاملا أساسيا في حماية الماشية من الإصابات. لذلك يجب الالتزام بسرعة معتدلة خاصة عند المنعطفات والدورات لتفادي اختلالات توازن الحيوانات. الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. هذه توصيات لقاء اليوم. توصيات الندوة التحسيسية: أضحية سليمة، صحة دائمة. بمناسبة عيد الأضحى المبارك 2026 في ختام أشغال الدورة الوطنية التحسيسية المنظمة حول موضوع أضحية سليمة، صحة دائمة،
ويعد المداخلات العلمية والنقاشات التي جمعت مختصين في الشريعة، الصحة البيطرية، التغذية، حماية المستهلك والبيئة والتنمية المستدامة. خرج المشاركون بجملة من التوصيات الهادفة إلى تعزيز الوعي الصحي والديني والاقتصادي والبيئي لدى المواطنين خلال عيد الأضحى المبارك، وذلك نحو الآتي: أولاً، التوصيات الدينية والشرعية. فقه الأضحية ومقاصدها الروحية. التأكيد على ضرورة الالتزام بالشروط الشرعية للأضحية والتأكد من سلامتها وخلوها من العيوب الملائمة للإجزاء. الحرص على تطبيق آداب الذبح الشرعي وفق تعاليم الشريعة الإسلامية ومبادئ الرفق بالحيوان. ترسيخ القيم الروحية والاجتماعية لشعيرة الأضحية باعتبارها مناسبة للتكافل والتراحم وصلة الرحم. تشجيع ثقافة التصدق وتقاسم لحوم الأضاحي مع العائلات المحتاجة والفئات الهشة. تكثيف الحملات التوعية الدينية عبر المساجد ووسائل الإعلام ومنصات التواصل الاجتماعي حول المعاني الحقيقية للشعيرة. ثانياً، التوصيات حماية المستهلك واختيار الأضحية. دعوة المواطنين إلى التحلي بالوعي الاستهلاكي أثناء اقتناء الأضاحي واعتماد معايير واضحة لاختيار الأضحية السليمة. التحذير من مختلف أساليب الغش في أسواق الماشية، خاصة التسمين غير الطبيعي أو إخفاء العيوب الصحية. تشجيع اقتناء الأضاحي من الأسواق المنظمة والخاضعة للرقابة البيطرية. احترام شروط النظافة والسلامة أثناء الذبح والتقطيع والتعامل مع اللحوم. توعية المواطنين بطرق حفظ اللحوم وتبريدها وتجسيدها بطريقة صحية لتفادي التسممات الغذائية. تعزيز دور جمعيات حماية المستهلك، التحسيس والمراقبة الميدانية خلال فترة العيد. ثالثاً، توصيات صحية والوقاية البيطرية والغذائية. تعزيز الرقابة البيطرية على المواشي المحلية والمستوردة لضمان سلامتها وخلوها من الأمراض المعدية والوبائية. توفير فرق بيطرية للمرافقة والإرشاد خلال أيام العيد، خاصة في الأسواق ونقاط الذبح. دعوة المواطنين إلى احترام شروط النظافة الشخصية ونظافة أماكن الذبح لتفادي انتقال الأمراض. اعتماد طرق التخزين السليم للحوم عبر التبريد المناسب واحترام شروط السلامة الغذائية. التحذير من الإفراط في استهلاك اللحوم والدهون خلال أيام العيد لما له من آثار صحية سلبية. تقديم نصائح غذائية خاصة للأشخاص المصابين بالأمراض المزمنة مثل السكري وارتفاع ضغط الدم والكوليسترول. تشجيع ثقافة التوازن الغذائي خلال عيد الأضحى حفاظاً على الصحة العامة. رابعاً، التوصيات البيئية والاقتصادية. الرقمنة والتنمية المستدامة. دعم الحملة الوطنية لجمع جلود الأضاحي عيد الأضحى 2026 والمساهمة في إنجاحها باعتبارها مبادرة اقتصادية وبيئية مهمة. توعية المواطنين بأهمية تثمين جلود الأضاحي وتحويلها إلى مادة أولية للصناعة الوطنية بدل رميها وإتلافها. دعوة المواطنين إلى الحفاظ على جلد الأضحية وتمليحها وتجفيفه وتسليمه إلى نقاط الجمع المخصصة. تشجيع الاستثمار في الصناعات التحويلية المرتبطة بالجلود والنسيج لدعم الاقتصاد الوطني وتقليص الاستيراد.
ترسيخ ثقافة الاقتصاد الدائري والاستغلال الأمثل للموارد المحلية. التأكيد على أهمية المواطنة البيئية والمحافظة على نظافة الأحياء والأماكن العمومية خلال أيام العيد. الدعوة إلى التخلص الآمن والمسؤول من مخلفات الذبح تفاديا لانتشار الحشرات والأوبئة والتلوث البيئي. تشجيع استخدام الوسائط الرقمية والمنصات الإلكترونية في حملات التوعية والإرشاد البيئي. توصيات ختامية: ضرورة تكاثف جهود المؤسسات الرسمية والمجتمع المدني ووسائل الإعلام لإنجاح حملات التوعية المرتبطة بعيد الأضحى. تعزيز الثقافة الوقائية والصحية والبيئية لدى المواطنين من خلال برامج إعلامية وتحسيسية مستمرة. تثمين المبادرات الوطنية التي تجمع بين البعد الديني والصحي والاقتصادي والبيئي في خدمة المواطنين والمجتمع. الدعوة إلى تنظيم ندوات ودورات تكوينية دورية حول السلامة الصحية والاستهلاك المسؤول والتنمية المستدامة. كما نؤكد في هذا المقام على أهمية دور الإعلام والمجتمع المدني والمؤسسات الرسمية في تكثيف حملات التوعية والتحسيس، خاصة في ظل التحولات الاجتماعية والرقمية التي تستوجب خطابا توعويا قريبا من المواطن واحتياجاته اليومية. موجه المعبدة لضمان توازن الأضاحي، التنقل في الأوقات الباردة، تفادي النقل في أوقات الذروة والحرارة الشديدة، والتركيز على النقل ليلاً أو في الصباح الباكر. المراقبة المستمرة، التوقف الدوري كل ساعتين مثلاً لتفقد وضعية الماشية والتأكد من عدم سقوط أي منها. توصيات موجهة للمشترين المواطنين: حسن اختيار وسيلة النقل، عدم نقل الأضحية في صناديق السيارات المغلقة أو فوق الأسطح دون غطاء، وتفضيل الشاحنات المهيئة راحة الأضحية. ترك الأضحية ترتاح وتشرب الماء الكافي لعدة ساعات قبل الذبح. التخلص من إجهاد السفر. ثالثاً، توصيات موجهة للجهات التنظيمية والمجتمع المدني: إطلاق حملات توعية، تنظيم حملات إرشادية في أسواق الماشية تحت شعار ارحموا ترحموا لتوعية الناقلين. توفير أيضاً نقاط سقاية ورعاية. تخصيص مساحات مجهزة في الأسواق الكبرى ومحطات الطرقات الراحة للمواشي أثناء النقل الطويل. شكرا على كرم الإصغاء، وبارك الله فيكم، وكل عام وأنتم والجزائر بألف خير، وعيد سعيد ومبارك للجميع.